السلام عليكم خوتي خواتاتي. جيت نقاسم معكم الترقيد ولا السمن كيفاش كنعملوه ولا الحامض كيفاش كنرقدوه وكيصدق ليا 100% خوتي خواتاتي. هنايا هاد الوقت غادي نبداو بهاد وقت سيدنا موسى، هاد وقت الغار خوتي خواتاتي. بالنسبه لفصل الصيف وبالنسبه للناس اللي عندهم البروده ولا الغموليه في الديور، اي حاجه عندكم ديال القطنيات، اي حاجه ديال القطنيات ملي تاخذوا داكشي اللي بغيتوه، خشيو 2 ولا 3 ديال الورق ديال سيدنا موسى في هذيك الخنشه ديال الطحين، ولا في هذيك الخنشه ديال الشعريه، ولا في اي حاجه خشي فيها الحلبه، زريعه الكتان، الجلجلان، هادشي كلشي الا كان عندك خشي فيهم ورقه من ورق سيدنا موسى. ما كيوقعوش فيهم داك البخوش الصغير اللي كنضطروا نلوحوا كلشي باش نتهنوا منه. خشيو ورق سيدنا موسى. وكذلك الا كنتو داخل الوطن ودوزتوا العطله ديالكم وبغيتوا تبداو تجمعوا في المنطات، في السداده، في كلشي ما بين المنطه والمنطه، عملوا ورقه سيدنا موسى. عملوها في المنطات، في المخاد، في وسط لي زور، في وسط الفاطي، اي حاجه عندكم غادا تطوى وغادا تخشف ميكا ولا غادا تبقى هكذاك، عملوا في وسط منهم الوراقي ديال سيدنا موسى. ما كيخلي حتى حاجه. اش كيقولوا لي هذيك اللي كتاكل الصوفه؟ شنو هي ديك اللي كتاكل الصوفه؟ البنات غاديين يخليوها في التعاليق. يعني كيبقى المنطات، بيت النعاس، المخاد، الفاطي، كلشي كيبقى يعني كيف طويتيهم كيف خليتيهم. ما كتلقى فيهم لا ريحه الغموله ولا ما عرفتي شنو هي ديك اللي كيلقاوها في وسط المنطات، كتقب الصوفه، كتقب التريكويات، كتقب. المهم نتوما غتفهموني خوتي خواتاتي. لهلا خطيكم عليا والله يطول لكم في عمركم الا ما فسروا لبعضياتكم. هنا خوتي خواتاتي كيف غادي نوريكم قبل نسدها ونوريها لكم. وإلا بغيتو هادشي خوتي خواتاتي نعملو لكم. هنايا عملت الحامض، الحامض رقدتو خوتي خواتاتي. وهاد لي بزار اللي كتشوفوا فيه حبوب هذا كان جاني من لاغينيون وعملت ورقه ديال سيدنا موسى. خلال 15 يوم هاد الحامض يعني تخلل، ترقد، وليت كنطيب منه ولا غزال. البنات الا بغيتو الطريقه كيفاش نوريكم كيفاش كيف كنقولوا هذا ولا حامض مصير، هذا ولا حامض مصير. هانتوما هذا راه الماء ديالو اللي طلقوا عامل بحال العسل، الماء ديالو طلقوا عامل بحال العسل. الا بغيتو نعمل لكم فيديو ان شاء الله على كيفاش يمكن لينا نرقدوا الحامض، نرقدوا الفلفله، نرقدوا يعني بزاف ديال الحوايج نقدروا نرقدوهم. وهنايا كيف قلت لكم خوتي خواتاتي لي بزار، انا كيجيني حبوب، كيجيني من لاغينيون، الناس اللي عندهم الشجره ديال البزار هذا. وجابوا ليا على ود ملي كيجيو لباري كيجيبوا للناس كلهم، كيجيبوا ليهم. جابوا لي هاد الخنيشه اللي كل نوبه كنقول غادي نخويها. كل نوبه كنقول غادي نخويها هنايا، ولكن غادي نعاود نقلبها القرعه ديال الدجاج، قرعه ديال الدجاج. وقيله هذه ما غاديش تهز. سي
ولكن خاصني نقلبها في قرعه ديال الزاج. خوتي خواتاتي، كل عام هاد السيده كتجي من لا غينيون، كتجيب ليا الخرقوم البلدي، كتجيب ليا البزار هكذا حبوب. ما نقولش لكم على الريحه ديالو. هو اللي كنعمل، اللي كنخل ملي كنعمل الحامض مرقد كنعمل معاه البزار حبوب، كنعمل معاه وريقه ديال سيدنا موسى، وهكذا مريضنا ما عنده باس. خوتي خواتاتي، هاد القرعه ديال السمن، هاد القرعه السمن كانت جاتني من البلاد وخليتها على جنب، وعملت السمن ديالي انايا اللي كنعملو كل عام. كنعمل السمن ديالي انايا، يعني كنعمل قرعه قد هكا كتدي ليا عامين. بغيتوني خوتي خواتاتي نوريكم كيفاش يصدق لينا السمن، وما نقولش لكم السمن ملي كنحطو فوق الطبله ديجا غير ملي كنجبدو الريحه ديالته. وهذا اللي جاني من البلاد، وسوا ديزون اش كيقولوا لك السمن الحيل، ما كاين لا حيل لا والو. ما عرفتي شنو عاملين فيه، والله القسم ما عرفتي شنو عاملين فيه. شوفي هذا كيفاش عامل وهذا كيفاش عامل. هذا جاب لي الله بحال زايدين فيه الدقيق ولا زايدين فيه البطاطا. على ود ملي كنشموه يا دوب ديك ريحه السمن كتطلع. وهذا كنصوبو انا بيديا، ها نتوما كنصوبو انا بيديا. دابا هو قرب يسالي ليا خوتي خواتاتي. ان شاء الله يكون عندي الوقت وتكون عندي، الا بغيتو، الا كنتو باغيين تخليو ليا في التعاليق السمن واش نشاركو معكم مع الحامض المصير. هانتوما كتشوفوا فيه معسل، ما نقولش لكم عليه معسل. الا بغيتوني نقسم معكم هاد الجوج ديال الحوايج خليو ليا في التعاليق. وما تنساوش خوتي خواتاتي، ما تنساوش تعملوا له بارطاج. على ود هاد الورقه ديال سيدنا موسى، انا لاله الله يرحمها، لاله امي كانت كتخشيها في وسط، لا تعقلوا كانوا يقولوا الهدان، كانت كتخشيها في وسط الزرابي، المنطات، في وسط كاشط، في وسط اللعابن، في وسط ديك الساعه كانوا اللعابن عاده، باش من بعد جابوا المنطات ولات كتخشيها في وسط المنطات. واقي سيدنا موسى عملوهم في اي حاجه اللي غادي، مثلا القطنيات تعملي فيها ورقه ولا جوج، كيف تحلي الباكيه تعملي ورقه ولا جوج. الملابس الداخليه وكذلك. الماريو ديالك اختي العزيزه، انا الماريو قابطه واحد القريعه اللي هي جات طويله هكا، وعامله فيها عامله جوج ديال القريعات، كل قرعه عامله فيها 3 وحطاهم في الماريو لتحت، وكل طبقه عامله فيها نفس الشيء. يعني ملي كيتصد الماريو ما كتشميش ريحه ورقه سيدنا موسى، ولكن كتحافظ على الحوايج من الغموليه، من هذيك اللي كتقب الصوفه وكتقب الحوايج. خوتي خواتاتي غير عرفوني علاش كندوي. كنتمنى بحال هاد الحوايج ما كيعرفوهمش الناس. استغربت على ودانا من يامت لاله الله يرحمها، بقيت عاقله السمن، وكذلك البنات من يامت لاله كنت كنشوف لاله الله يرحمها كيفاش كانت كتعمل السمن. اما الترقاد ديال الحامض هذيك فكره مني انايا، قلت الا صدقات هي هذيك، ما صدقاتش الله يعاونها. ولكن غادي نقول لكم الطريقه كيفاش يصدقوا لينا الحوايج بسرعه، وكيعطيو واحد الريحه
السمن مثلا، ولا واحد اللذه الحامض المصير، يعني ما نقولش لكم عليها. المطلوب منكم خوتي خواتاتي لو بارطاج، اللايك، زعزعوني، طقوا لي داك تفعيل الجرس اللي ما بقى كيوصل لتا واحد، تفعيل الجرس ما بقى كيوصل لتا واحد. دخلنا خرجنا ديزابونينا عملنا ابوني ولو. لهذا كنقول لكم خوتي خواتاتي اللايك لو بارطاج، جزاكم الله خيرا. وكنعطيوكم غير الحوايج اللي اثمنه مناسبه اقتصاديين، بحال هاد العشاء الخفيف اللي حنا كنتعشاوه صحي، ودوك اللحومات تكيسوا على صحتكم، تكيسوا على الذات ديالكم، الكوليسترول، السكر، بزاف ديال الحوايج اللي كنقول لكم راهم من كثرة اكل اللحوم. قالها الاستاذ الفايد اللي كنستافدوا منه بزاف ديال الحوايج. اكل اللحوم راه كيخرج على الانسان وعلى الذات ديالو. لهذا الناس ديال زمان كانوا كياكلوه من العيد للعيد، والباقي كيعملوه جديد وكيطول ليهم السنه كلها، باش ملي توصل الشتوى يلقاو مع اللوبيا، العدس، فيسا، بزاف ديال الحوايج يعملوا الجديد. احبكم في الله، كنقسم معكم الحوايج اللي انايا كنعرفهم غينفعوكم. ما تنسوش ليا لايك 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 والتعاليق اللي هي كتحفزني وكتجعلني نقسم معكم كل شيء، طاقه والنشاط والحيويه والطاقه الايجابيه، ولا كان حزن وكذلك نقسموه معكم باش تستافدوا منه. بحال هذاك البريز الشارجور ديال التليفون. كنقول لكم احبكم في الله، والسلام عليكم.